الدنيا مشتعلة، شكو؟ قالت المي مسمم. في يوم من الايام انا نايم، كنت عايش ببيت عمتي قعيدي من الفترة مال الفقر اللي سولفت لكم بيها. والله ساعة بالليل، نص الليل، ب3 هيجي، ب3، 3:30، دقوا الباب علي، فتحت الباب عمتي، الدنيا مشتعلة، شكو؟ قالت المي مسمم ولا تشربون مي. هاي شلون؟ انا عطشانة. قلت لها عمه هذا مي، شنو المي مسمم؟ انا قبل عرفت شاقه. قالت المي هسه ذاعوا بالاخبار، المي كليته مسمم مال بغداد، لا حد يشرب من المي، العالم دا تتسمم ودا تموت. وانا عطشانة عطشانة قبل، قلت لها هاك عمه، هاك هذا مي هاك. قالت لا لا خاف مسمم. قلت لها عمه والله هذا كان بطل كامل وانا اشرب بيه، هذا بقى نصه شو ما مت الثاني شربي. لا لا الحين اخاف مسمم. قلت لها عمه والله ما ابي شيء، شربت شربت شربت، قلت بس شربي زين، تنتظرين 10 دقائق يمكن اموت. قالت ها لا لا ما اريد انا بعد شانه.